السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ مريم مع وصفة جديدة وفيديو جديد. وصفة اليوم هي عبارة عن كنتاكي بصدور ديال بيبي، من أروع ما يكون وبطبقة مقرمشة ويدوب في الفم، ومع خلطة سحرية جديدة ورائعة سهل التحضير. وأيضا غادي نقدم لكم مع واحد المرافق اللي هو الرز بالخضرة، وكيجي سهل وسريع التحضير، كيوجد تقريبا غير في 15 دقيقة. 15 دقيقة كيطيب الرز، كتقدروا ترافقوه مع لدان كيجي معاه رائع جدا. بالنسبة للمقادير فاحنا غادي نحتاجو، انا استعملت كيلو ونصف ديال لدان مقطع الى شرائح طويلة ويكون رقيق. ممكن تستعملوا ايضا الدجاج، ماشي مشكل. وغادي نحتاجو ايضا جوج ديال البيضات ودانون طبيعي بدون سكر، جوج ملاعق كبار ديال النشا وجوج ملاعق كبار ديال دقيق الفورس، معلقه كبيره ديال سكنجبير خضر محكوك، ومعلقه كبيره ديال الثومه محكوكه وديال الحامض مصير. غنحتاجو القليل من الخل والقليل من زيت الزيتون، وغادي نحتاجو العطريه، الملحه، الابزار، الهريسه، سكنجبير والتحميره. من بعد ما نكونوا قطعنا لدان الى شرائح طويله ويكون رقيق، من احسن ما يكونش غليظ باش يطيب لينا دغيا. غادي نضيفوا عليه هاد المكونات كاملين اللي وريتكم قبل، وغادي نغطيوه باش يرتاح ويشرب لينا هاد المكونات باش تبان فيه البنه من بعد فاش يطيب. بالنسبه للعطريه فاحنا غادي نشوفوا عندنا ميزاننا، حيت انا استعملت كيلو ونص ديال بيبي، دونك هي كميه كثيره. الا كنتو غادي تستعملوا كميه قليله او لا اكثر، نتوما غادي تعرفوا عينكم ميزانكم، استعملوا العطريه على حسب الكميه اللي عندكم. من بعد ما درنا العطريه والحامض والسكنجبير والثومه والزيت، دابا غادي ناخذ هاد جوج بيضات، غادي نخلطوهم مع مايزينا والدقيق ودانون مسوس، وغادي نضيفوهم على لدان ونغطيوه حتى يرتاح وتشرب لينا مزيان داك المكونات. عاد غادي ندوزو نقليوه.
من بعد ما خلطنا جميع المكونات وضفناهم على لدان، فاحنا غادي نغطيه وغادي نخليوه يرتاح مزيان تقريبا واحد ساعه حتى ساعه ونص. وغنمشيو باش نقادو المرافق اللي قلت لكم اللي هو الرز اللي كيطيب 15 دقيقه، مده قصيره جدا وكيجيب مذاق رائع. تبعوا معايا المقادير. اذا غادي نحتاجو الكوكوت، فهي ضروريه، هي اللي غادي طيب لنا الرز في 15 دقيقه. غادي نضيفو 2 معالق كبار ديال الزبده، ونضيفو زلافه ديال الرز. انا استعملت هنايا زلافه ديال الرز، يكون الرز كلاسي ما يكونش الرز العادي. وغادي نبداو نقلبوه نخلطوه حتى يتحمر لينا مزيان. خصو حتى يتحمر مزيان حتى يجينا بهذا الشكل هذا. ثم غادي نضيفو عليه الى عندكم قطع ديال الدجاج تقطعوه الى قطع صغيره، اولا بيبي تا هو تقطعوه الى قطع صغيره، وخيزو تا هو تقطعوه الى قطع صغيره جدا، وتضيفوهم على الرز ونخلطو تاني مزيان. وغادي نضيفو ايضا العطريه، فغادي نحتاجو الملحه، الابزار، سكنجبير، التحميره، الخرقوم. وغادي نزيدو ايضا الفلفله حلوه، بغيتو تستعملوا واحد اللون ولا 2 الوان ولا 3 ماشي مشكل، بحال. دونك في هذا الرز انا استعملت غير فلفله حلوه وخيزو ولدان والرز، هادشي اللي استعملت. وغادي نضيف دابا معلقه كبيره ديال مطيشه الحك، وغادي نشحروا مزيان هاد المكونات كاملين حتى كيتشحروا مزيان. عاد غادي نضيفوا عليهم الماء. بالنسبه للماء فاحنا غادي نحتاجو 3 ديال السلايف ديال الماء. الا استعملنا زلافه ديال الرز غادي نحتاجو 2 زلايف ديال الماء، والزلافه الثالثه فهي بالنسبه للخضره فاش غادي طيب الخضره. هاد 3 الزلايف كيجيو مع القياس والعبار نيشان ديال هاد المكونات ديال الرز والخضره. ما يحتاجش مازال انكم تزيدوا الماء ولا تنقصوه ولا تسناوه يشرب، كيجي نيشان العبار هو هذاك. من بعد ما ضفنا الماء غادي نسدو على الكوكوط وغنسدوها مزيان ونجهدو على العافيه ونتسناو حتى تبدا تصفر. عاد غادي نقصو نديرو عافيه مهيله ونحسبو 15 دقيقه ونطفيو عليه ونخليوه يرتاح واحد شويه. عاد غادي نحلو باش نطلعو عليه. من بعد ما ترقد لينا لدان مزيان وشرب لينا المكونات غادي نحتاجو فقط غير الدقيق، ما غنحتاجو لا البيض لا الكونفليكس لا شابلور، فهو كيجي مقرمش فقط غير بهاد المكونات. بالنسبه للدقيق فغادي نضيفو عليه فقط القليل من الملح والابزار وشويه ديال الهريسه اللي كيعجبو الحرور. وغادي نديرو الزيت في العافيه حتى تخلينا مزيان، وغادي ناخدو لدان نبقاو ندوزو في داك الدقيق، ندوزو مزيان في الدقيق ونديروه يتقلى ونخليوه حتى يتحمر مزيان ويبدا يتقرمش. عاد غادي نحيدوه.
من الاحسن نضيفوا لدند من بعد ما يتقلى في شي شبيكه حتى تقطر من الزيت. من بعد فاش غادي تاكلوه فما غادي تلقاو فيه حتى قطره ديال الزيت، ما كيهزش الزيت كاع، وكتجي فيه واحد الطبقه اللي مقرمشه وبنين حتى في المذاق. نتمنى يعجبكم وتجربوه في ديوركم. دابا غادي ندوزو باش نحلو على الرز اللي طيبنا. من بعد ما خليناه يرتاح واحد شويه من بعد ما طفينا عليه، كما كتشوفوا فهو جا نيشان. العبار ديالو جا نيشان ديال الماء وديال الخضره وديال الرز، كيجي رائع وبنين حتى في المذاق. غادي يعجبكم، ممكن ديروه مرافق لاي حاجه درتوها هكا خفيفه. وكنزيدو عليه واحد 2 معالق كبار ديال زيت العود، وتاكلوه بالصحه والراحه. اذا من هنا كنكون وصلنا لنهايه الفيديو. كنتمنى هاد 2 وجبات يعجبوكم وتجربوهم ان شاء الله في ديوركم، فهما كيجيو رائعين جدا. وما تنساوش كما العاده تشتركوا في القناه واعجاب وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وان شاء الله الى فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.